طيب السلام عليكم، عاودنا رجعنا. نسينا واحد un point، موسى، نسيت un point هذاك، قلت لك الله لازم ندير اسمه، لازم ندير هذه la vidéo. هضرنا على اللي يخدموا في تاع رجال النظافه تاع الدويره. مصلحه النظافه، je sais pas. Il paraît، il paraît. Il paraît. Il paraît، سمعوا، قالت il paraît. Voilà، il paraît كانوا يقولوا بلي quoi y a un seul camion و des fois يطيح en panne. Alors chauffeur الا طاح، كاين واحد الا طاح مريض ما كاينش اللي يسوق الكاميون هذا. مرحله توسخ. خلاص. خلاص ما تهردت. صحيح. C'est la fin عندنا. شكون يسوقها؟ Voilà. Voilà. وثاني واش من نقطه واحده اخرى ثاني؟ وشو؟ واش النقطه؟ كاين un autre point ثاني نسينا، واش نسى موسى ولا؟ نسى question تاع اسمه l'entretien des jardins تاع Liberté الفوق. عند la poste، تاع la poste. حديقه الحريه، لازم يعاودوا بك la taille تاع les arbres. Ce qui paraît بلي كاين فيها بزاف حوايج مصرا تماك، حكاو لي. Non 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 non، concernant اسمه la drogue. هذوك c'est normal، c'est tous services concernés، c'est à eux de suivre les événements هذوك. Mais حنا ce qui nous touche c'est bien le jardinage، parce que une fois كاين الحشيش بزاف، الشجره كبرت، غلطت الظلمه، alors il se passe beaucoup de choses. موسى، الجامع عنده دور، على بالي عنده دور، est-ce que يقدر يلعب دور؟ يقدر الجامع يوعي، وزمان الله يبارك la population دويرة كانوا propres، الله يبارك. Depuis l'arrivée تاع البلاستيك هذا عاد ارمي ارمي ارمي. صافي، هنايا دوكا لازم نحكوا على الامام ثاني، الامام ثاني لازم. او الامام. الامام ثاني لازم. Message نبعثوا له هكذا، un mot. Un mot. À dénoncer، voilà. Voilà، toujours لازم كل جمعه ولا في سموه يدير. هو déjà هو شكر déjà على l'aménagement، l'entretien تاع الجامع، قال لك يعطيهم الصحه les gens تاع دويره اللي جا vraiment نقاو الجامع، الله يبارك في 2013 هذا ما شاء الله propre، magnifique. بصح نفس الشيء pour l'entourage de vie، je fréquente، je vis dans. دوكا un autre message. Ah oui. دوكا ما نطلبوا والو، دوكا Ah non non. ال maire، فاسمه الامام. اه كل شيء. والسلطات. لا لا، ما c'est pas. ولا السلطات هما على بالهم. على بالهم، راه ما كاين والو. هو لازم Sécurité ما كاين والو. يفيق المواطن. ما كاين des barrages، ما كاين والو. معليش، لازم ينتبهوا صوالح هذا، لا ما انتبهوش ننبهوهم، voilà. ان شاء الله. كي هنا موسى صارت بزاف les crimes صاروا. يا ودي عليك. ما نهضرش عليهم. It's necessary. It's not necessary. هذاك c'est notre pression. بصح هذه، بصح هذه c'est pollution، c'est pollution. Non، عندها حلول، عندها حلول، عندها. خلاص، OK، مال هذه كوبيوها. الساعة غرقة شحال راهي؟ شحال ساعة؟ Voilà، هذه لا لا مشكلة. Yes. شوف شحال ساعة؟ راهي 9 قريب ونص، ما حتى مازال ما جا. وعلاه ما جاوش؟ Je sais pas، بالك عجل. شتا. ال météo، voilà. يقول météo. Oui. بصح انا قلت لهم البارح في الفيسبوك. Le temps instable، donc voilà. بدات تصب الشتا. Y a la pluie qui retourne. Oui oui، بدات. دركا واش نديرو موسى؟ نستناو؟ On les attend في كاش coin تحت الحليه، s'ils viennent، pourquoi pas. تحت الحليه ولا نروحوا لعند عماروش؟ عماروش. عماروش. هيا السلام عليكم.